ماكو شي هناك اكل واشرب، بس جهالي خطية تبهدلوا. والله هناك كل شي اكو، اكل وشرب، بس جهالي خطية وقت الامتحانات داينة وفلوس هواي الدين وصل لراسهم. يعني ما صار لي 12 يوم انا بالسجن، الدين وصل لراسهم. كيف انا راح انحكم؟ راح انحكم، ايش يصير بيهم؟ يمكن يصيرون يجدون بالشارع، يجدون بالشارع يصيرون. شكرا.